السلام عليكم اعزائي التلاميذ، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. دونك وصلنا لو كور 3 فيزيك اي شيمي بور لو نيفو 3 اني دو كوليج. هذا الفيديو هذا راه ديجا شرحته العام اللي فاتوا اون اغاب. هبط دابا لتحت غادي تلقى اكسدات بعض الفيريزات، كليكي ليه وتفرج ليه اون اغاب غادي تفهموا مزيان حيت نفس المعلومات. ومن بعد تفرج في هذا الفيديو هذا اللي غادي تسمعوا اون فرونسي، وديجا راه بعض المرات راه كنخلي لكم مصطلحات اون اغابي اون فرونسي باش ما تلقاوش مشكل في الفيزيك اون فرونسي. قبل ما تبدا تفرج ديما دير لايك معاك وخذ ورقه وستيلو وتبع معايا. دونك هذا لو كور هذا اون فا بارلي دو لوكسيداسيون دي ميتو، على واحد الفينومين، على واحد الظاهره سميتها لوكسيداسيون. بالعربيه هي اكسدات. لي ميتو هما الفيليزات، ديجا هضرنا على لي ميتو قلنا بحال لو فير، الالومنيوم، لو زانك، لو كويف، لور، لارجون، هادو كلهم كيتسموا فيليزات دي ميتو. ولكن حنا في هذا لو كور غادي نتكلموا سولمون على جوج، غادي نتكلموا على لو فير وغنتكلموا على الالومنيوم. لو سامبول دو لاتون دو فير سي اف او، لو سامبول دو لاتون دالومنيوم سي ا ال. تري بيان. دونك هذا الالومنيوم ولا هذا الحديد كيف ما كتشوفوا في الحياه اليوميه ديالنا هما المادتين الاكثر استعمالا في الحياه اليوميه، كنخدموا بهم لي طاب، لي بورت، لي فونيتر، دونك داك الكرياج اللي كيكون في البيبان، اللي كيكون في الشراجم. دونك كنستعملوا بزاف الحديد وكنستعملوا بزاف الالومنيوم. فهاد لو كور غادي تفهموا علاش الالومنيوم احسن من لو فار، اكس تعرفوا بزاف ديال المسائل اللي غتنفعنا في الحياه اليوميه ديالنا. بون اون فا بارلي دو لوكسيداسيون دو فير. هو الاول الحديد الا خديته وخديتيه انت مثلا ياك وحطيتيه شريتيه وهذا وصايبتيه، مثلا صايبتي به طبله ولا صايبتي به شي حاجه وخليتيه منه للاخ، شنو كيوقع للحديد؟ اي واحد سولتيه باك امك خاري ما قرش يقول في الحديد مع الوقت كيتصدى. هذاك الصدى اون فرونسي كيتسمى لا غوي. وهذاك الصدى دابا ملي كيتصدى الحديد شنو كيوقع؟ داك الحديد كيبدا يتاكل، فهمتي؟ كيبدا يتكال، ملي كيتاكل كيولي فيه واحد الفراغات وابخي كيولي غير قابل للاستعمال. دونك حنا غادي نعرفوا السبب علاش الحديد كيتصدى، بوركوا سو فورم لا غوي، علاش كتكون داك الطبقه ديال الصدى فوق الحديد. دونك لا فورماسيون دو لا غوي، لا كوروزيون دو فير. دونك تكون الصدى اللي كيؤدي لا كوروزيون دو فير اللي كيؤدي للتاكل ديال هذا الحديد. الا خديت ان مورسو دو فير افيك لو طون الا حطيتو وسط لاخ، راه فاش كنهضر على لاخ راه كنهضر اسونسيالمون على دو غاز. عارفين حنا لاخ في الثانوي اللي كيتكون من دو غاز، الاكسجين او لا ديوكسيجين اي لو ديازوت. كيتكون من ثنائي الاكسجين ومن ثنائي الازوت. الديوكسيجين النسبه ديالو هي 20% 20%، والديازوت النسبه ديالو هي 80%. ولكن عرفنا بان الاكسجين راه هو ولا الديوكسيجين هو اللي مسؤول على لي رياكسيون شيميك، على التفاعلات الكيميائيه، باسكو هاد الاكسيداسيون ملي فاش كنقولوا اكسدات الحديد يعني الحديد كيكون هو واحد شويه كيتبدل، يتاكسد سوكسيد يعني كيتغير، كيوقع له واحد لو شونجمون. فوالا دونك هنا غيكون شي حاجه عندها علاقه بالتفاعلات الكيميائيه. دونك انا فاش كنقول الهواء كيأثر على داك الحديد راه كنقول اسونسيالمون كنهضر على الديوكسيجين على O2. داكوغ. دونك لا بريزونس دو لير اي دو لو هما اللي كيسبوا لينا نورمالمون في تكون الصدى، يعني تواجد الهواء والماء وخصوصا الهواء. لير بلس لو كيعطينا ان اير اوميد، هو الهواء الرطب. امتى كيكون عندنا الصدى بزاف؟ في المناطق الرطبه، فاش كتكون عندنا لوميديتي طالعه، خصوصا في دوك لي فيل كوتيير، غابه، صالي، كازابلانكا، العيون اللي عندهم الساحل، المدن الساحل اللي عندهم البحر. علاش؟ حيت تما كيكون عندنا لو كلورور دو صوديوم، لو سيل. نورمالمون كلورور صوديوم هو الملح. دونك ملي كيكون هو الصدى كيتكون في وجود الهواء والماء ياك، ولكن كل ما كانت داك المنطقه ساحليه كيتزاد واحد لو سيل، كيتزاد هذا العنصر ديال الملح، هذا كيأكسيليري كيسرع لينا لا فورماسيون دو لا غوي. يعني الا كنت ساكن في فاس الحديد ديالي غيتصدى، ولكن غياخذ واحد لو طون عاد تظهر عليه داك لا غوي. باغ كونطخ الا كنت ساكن سور غابه ولا سور كازابلانكا ولا سور اكادير، تحيه للناس اللي ساكنين في هاد لي فيل، راه الحديد نورمالمون غادي يتكون داك لاغوي غابيدمون بشكل سريع. علاش؟ هاد لي فيل كيكون فيهم هاد لو كلورور دو صوديوم. دونك فاش كنهضر على لير كلورور دو صوديوم، هادو لي فاكتور، هادو العوامل اللي كيخليو لا فورماسيون دو لاغوي، كيخليو الصدى انه يتكون. دونك افيك لو طون كتظهر واحد الطبقه، واحد الكوش ديال لاغوي، وهذا الصدى كيظهر على الطبقه ولا لا سيرفاس دو فير. دونك
غنقولوا بان في هذه الحاله لو فير سوكسيد يتاكسد بسبب شنو؟ لاغ اللي هو الديوكسيجين اي لو، وخصوصا ملي كيكون عندنا كلوريد دو صوديوم اللي هو لو سيل. دونك هنا غادي نقولوا بان كاين واحد التحول، كاينه اون ترانسفورماسيون شيميك. دونك غنقولوا سي اون رياكسيون شيميك، ولكن هاد لا رياكسيون شيميك برون بوكو دو طون، ما كيتصداش في نهار ولا في يومين ولا في سيمانه، راه بوتيتر عام عامين 3 سنين 4 سنين عاد كيبدا يتصدى داك الحديد. دونك سي اون رياكسيون شيميك لونت بطيئه ابولي شنو كتسمى التفاعل الكيميائي اللي كيوقع للحديد في وجود داك ثنائي الاكسجين الديوكسيجين، كتسمى لوكسيداسيون دو فير. هذه ظاهره اكسده الحديد. دونك شنو كيوقع هنا بالضبط؟ هاد لو مورسو دو فير كيتاثر لينا بلاغ اللي كاين محيط به، وبالضبط بثنائي الاكسجين المحيط به كي لونتور. داكوغ. دونك نقولوا شكون هما اللي كيتفاعلوا لي كور اللي كانوا عندنا في الاول؟ سي اف او قطعه ديال الحديد et dioxygène qui entourait le fer. Donc, donc le fer réagit avec le dioxygène. الحديد كيتاكسد ولا كيتفاعل مع ثنائي الاكسجين. دونك هادو كانوا عندنا في لو ديبي كيتسموا لي رياكتيف، المتفاعلات. يعني ديما فاش كيكون عندي شي ترانسفورماسيون كيكونوا واحد الاجسام او ديبي كيتسموا لي رياكتيف المتفاعلات، ومن بعد واحد الحاجه ما كانتش في الاول كتنتج في الاخر كتسمى نورمالمون لاغوي الصدى. الصدى هو داك لو تيرم كورون اللي كنستعملوه في الحياه اليوميه، قاري ما قاريش كتسمع الصدى لاغوي، ولكن بالنسبه لنا حنايا في القرايه كاين عنده واحد لو نون شيميك، واحد الاسم كيميائي كيتسمى لوكسيد فيريك ولا لوكسيد دو فير، والصيغه الكيميائيه ديالو. دونك خصني نعرف بان لو فير سي اف او، لو ديوكسيجين اللي موجود في الاير سي او 2، واللي كينتج لنا كيتسمى برودوي. دونك هذا لاغوي هو لو برودوي، هو الناتج. شنو هي الصيغه ديال لاغوي ولا اوكسيد فيريك؟ هي اف او 2 او 3. Très bien. Donc, madame, on a une réaction chimique. Je peux écrire l'équation de cette oxydation. الاسئله اللي كيكونوا في التمارين كيقول لك كتب لي المعادله ديال التفاعل. ديما كنكتبوا هاد الجوج اللي هنا كيتسموا لي رياكتيف، لي كور اللي كيكونوا او ديبي. دونك il y a اف او. كنكتب دابا لي فورمول شيميك. دونك غادي نكتب هذا الفوق باش يبقى ليا ليسباس. دونك غنديرو اف او اللي هو الحديد بلس او 2 اللي هو ثنائي الاكسجين، ويعطينا الصدى اللي هو لوكسيد فيريك اف او 2 او 3. تري بيان، حتى لهنا راه حنا مفاهمين. هاد ليكواسيون فاش كنكتبها راه با ايكيليبري، ما غير متوازنه، حيت قد عدد الذرات اللي هنا خصهم يكونوا هما اللي كاينين هنا. شحال عندنا ديال لو فير هنايا ديال لي زاتوم دو فير؟ واحد. هنا عندنا 2، دونك هذا خصني نضربوه في جوج. ها هو دابا ولا عندنا جوج ديال لو فير، ولا عندنا جوج ديال لو فير. الاكسجين عندنا 2، هنا عندنا 3. غادي نقول انا شكون هو العدد اللي كنضربو في جوج وكيعطيني 3. شنو هو العدد اللي غنضربو في جوج اللي غنكتبو هنا نضربو في جوج يعطينا 3؟ هذه ما كاينش. دونك كنسميو اكس، غنقلبوا عليه غنقولوا اكس كتساوي هي 3 على جوج، غنحولوا جوج للطرف الاخر. يعني هذا العدد اللي خصني ندير هنا هو 3 سور 2. لاحظ معايا دابا الا ضربتي 3 على جوج في جوج غتمشي لك جوج مع جوج غتبقى 3 ديال الاكسجين 3 ديال الاكسجين. ولكن انا عرفت في الثامنه بلي ما خصهمش يبقاو لينا هاد نورمالمون هاد العدد كسريه ما خصوش يبقى لنا عندنا هاد الدينوميناتور. دونك هاد الجوج ما خصهاش تبقى باش يوليو لنا اعداد صحيحه. دونك هنا خصهم يكونوا اعداد صحيحه. دونك غنضربوا في هاد الجوج اللي عندنا هنايا. داكوغ. دونك هنا شنو غادي تولي عندنا؟ بحال غادي نشر، غنضرب جوج بجوج، جوج في 3 على جوج وجوج. هنا راه عندنا واحد. دونك شنو غيولي عندنا؟ دونك جوج بجوج غتولي 4 اف او بلس جوج في 3 على جوج غتمشي لنا جوج مع جوج غتبقى لنا 3 او 2 غتعطينا جوج. هنا راه واحد ماشي صفر، دونك هي 2 اف او 2 او 3. دونك شكون هما هنا المعاملات اللي عندنا؟ دونك عندنا 4 3 2. انت باش تبغي في الامتحان خصك نورمالمون تكتب ليكواسيون تكون ايكيليبري، خصك تكتب هذه. دونك عقل على ان كنديرو 4 كنديرو 3 كنديرو 2 بحال عندنا واحد لوردغ ديكرواسون ترتيب تناقصي. وكيفاش جبناه راه بهذه الطريقه اللي شرحت لكم دابا. لاغوي، هاد لاغوي خصني نعرف لي كاركتيرستيك ديال المميزات ديال هاد الصدى. الصدى سي اون كوش كي اباري سور لا سيرفاس دو فير، كتظهر فوق السطح الخارجي ديال الحديد. سا كولور بران روج، يعني ما بين المارون ما بين البني احمر حتى البرتقالي. من المميزات ديالها بوغوز، اللي كنقولوا بوغوز سي اون ماتيير بوغوز، هي واحد الماده مساميه كتخلي واحد التقابي في الحديد. اي بيرميابل هي منفذه. شنو هي منفذه؟ يعني كتخلي داك الهواء كيتسركل وسط الحديد.
بهذا المعنى هذا كيدخل في الحديد واللي كيخلي لا كوروزيون كيسرع في لا كوروزيون دو فيغ. دونك مادام هي سو ماتيير بوروز مساميه كدير ديك التقابي في الحديد ومنفذه للهواء كتخلي الهواء يدخل elle ne protège pas le fer contre la corrosion ما كيخليش الحديد انه يتحمى ضد لا كوروزيون تاع الكل وبالتالي كيبدا يتاكل الحديد وما كيبقاش غير صالح للاستعمال. Pour protéger le fer contre la corrosion كيقول لك في الاسئله بغينا نحافظوا على هذا الحديد شنو خصنا نديروا؟ كاين الطريقه الاولى غالفانيزاسيون. غالفانيزاسيون هي اننا كنغطيو ريكوفرير دون كوش دو زانك كنشدو داك الحديد اللي عندنا الحاجه اللي نطلعوا من الحديد كنغطيوها بواحد الكوش ديال الزنك داكوغ دونك تما ما كيكونش لو كونتاكت ديال لير مع الحديد وكيبقى بروتيجي. او بيان هاد الوسيله هادي او هاد الحل هذا كنستعملوه بزاف سي لا بانتور. ديما الحداد اللي كيصايب الطبله ولا شي حاجه راه كيكون صبغه عاد نجيبها لك. دونك الصباغه حتى هي راه من الحلول ولكن الصباغه راه تقشر واحد الوقت فواحد الوقت خصك تعاود تصبغها الى غير ذلك. دونك هادو parmi les solutions pour protéger le fer contre la corrosion. L'oxydation de l'aluminium, si je prends par exemple واحد صفيحه ديال الالومنيوم. هاد الالومنيوم هاد الصفيحه هادي الا شديتها في وجود الهواء بيان سور ديوكسيجين ثنائي الاكسجين وحكيتها مزيان بحال هكا كتظهر عليها واحد الطبقه من الفوق واحد الطبقه من الفوق كتسمى الومين بالعربيه الومين. واحد الطبقه كاينه في الالومنيوم في السطح الخارجي ديالو كتبري دونك كتبقى تبريي وكتعطي واحد الرونق وواحد الجمال بالنسبه للالومنيوم كتسمى الالومين. علاش كتظهر الطبقه ديال الالومين؟ باسكو هنا كتكون واحد لا رياكسيون ولا واحد لوكسيداسيون ما بين الالومنيوم وما بين داك الهواء اللي فيه الديوكسيجين. دونك شنو كيوقع؟ en présence de l'air le dioxygène pardon هنايا دونك هنا كنهضر على ديوكسيجين ثنائي الاكسجين. في وجود ثنائي الاكسجين اللي كيكون في الهواء هذاك الالومنيوم سوكسيد كيتاثر وكتظهر عليه واحد الطبقه خارجيه سميتها الالومين. il se recouvre d'une couche protectrice هو فيه واحد الطبقه ماشي بوغوز مساليه كتخرج عليه مي بروتيكتريس وقائيه كتحمي هذا الالومنيوم. شنو سميتها؟ اوكسيد دالومنيوم. الطبقه اللي كتكون ديال الصدى كتسمى اوكسيد دو فير اوكسيد فيريك والطبقه اللي كتحمينا الالومنيوم سميتها اوكسيد دالومنيوم. وكنسميوها في الحياه اليوميه ديالنا يعني التيرم اللي متداول ابولي كورامون لو مو كورون اللي كاين هو الالومين. دونك الالومنيوم كيتكون من واحد الطبقه خارجيه كتحميه كتسمى الالومين وكيميائيا لو تيرم شيميك ولا لو مو شيميك كيتسمى لوكسيد دالومنيوم. عنده واحد لا فورمول شيميك عنده واحد الرمز كيميائي هو Al2O3. لا غوي ولا لوكسيد دو فير عنده رمز اللي هو Fe2O3 وبالنسبه للاخر بلاص Fe2 كنديروا Al2. عاوتاني الالومين او الاكسيد دالومنيوم اللي كيحمي لنا الالومنيوم هذا الضد الاخر كيخرج على الحديد هذا كيحمي الالومنيوم تقريبا الصيغه بحال Al2O3 الاخر Fe2O3. مادام هنايا الالومنيوم كيوقع له ان شونجمون ولا واحد لوكسيداسيون دونك هذه سي اون رياكسيون شيميك حتى هي لونط نقدروا نعبروا عليها بواحد ليكواسيون شيميك بواحد المعادله كيميائيه. شنو كيكون عندنا في الاول؟ كيكون عندنا الالومنيوم في هذه الحاله كيتاكسد دائما شكون هو اللي كيسبب لوكسيداسيون ديما هو لو ديوكسيجين دونك جيكري O2 وكينتج عليه الالومين او لا اكسيد دالومنيوم اللي الصيغه الكيميائيه ديالو Al2O3. شنو كتلاحظوا بان هذه راه هي هذه نفسها غير بلاصه Fe كاينه Al بلاصه Fe2 كاينه Al. خير يعني حتى نفس الطريقه باش نوازن هذه المعادله غنوازنها بحال كيف ما درنا قبيله. شحال عندنا من الالومنيوم هنا 2 عندنا هنا 1 دونك هنا غنضربوه بجوج. خير بيان شحال عندنا ديال اكسجين هنا جوج هنا شحال عندنا 3. العدد اللي لقيناه قبيله اللي كنضربوه بجوج راه هو نورمالمون 1.5 ولكن راه ما يمكنش نديرو 1.5 1.5 جوج 3 راه مزيان ولكن هاد العوامل اللي كنديرو هنا خصهم يكونوا ولا المعاملات اللي كاينين تما خصهم يكونوا اعداد صحيحه اونتيل. دونك هنا كنستعمل داك 3/2. انا عارف بان في لي زيكواسيون شيميك ما خصهمش يكون عندنا لي نومبر فراكسيونير ما خصهمش يكونوا اعداد كسريه دونك كنحيدوا هاد الجوج هادي وغنضربوا المعادله كلها بجوج ماشي غير في هذا المعادله كلها. هنا راه عندنا واحد داكوغ. شنو كتولي عندنا ليكواسيون؟ كتولي عندنا Al بلس O2 نخلي بلاصه العوامل وهنا غتولي لنا Al2O3. لاحظ معايا دونك انا بحال غنديروا الديفلوبمون 2 fois 2 c'est 4 2 fois 3/2 2 غتمشي مع 2 غتبقى لنا 3 2 fois 1 c'est
2. شوف معايا دابا 4 الومنيوم 2 fois 2 4 الومنيوم 3 fois 2 c'est 6 2 fois 3 c'est 6 oxygène وهذه هي l'équation d'oxydation d'aluminium équilibrée متوازنه مقاده وتا هي العوامل اللي بغيتو تعقلوا عليهم باش توازنوا 4 3 2 حتى ما عرفتوش كيفاش ولكن عاود الفيديو غادي تفهم الطريقه واللي درتها انا راه هي اللي درتها انا. دونك لالومين اللي كتظهر فوق الالومنيوم شنو هي المميزات ديال هاد لاكوش؟ سي اون كوش اللي عندها اون كولور غريساتر اللون ديالها غادي الرمادي شويه دونك وهي واحد الطبقه اللي بغيونت كتلمع وكتعطي واحد الجماليه الالومنيوم ني با بوغوز قلنا سي اون كوش بروتيكتريس طبقه وقائيه ليست بمساميه هي كتحمي لنا الالومنيوم ما كتخليش يوقعوا فيه دوك لي فيد دوك الفراغات اي امبيرميابل مادام هي ما كديرش داك الفراغات داك لا سيرفاس ديال الالومنيوم كتبقى شادها راسها ما كيقدرش ينفذ يعني غير منفذه للهواء ما كيدخلش فيها الهواء باش تاكل دونك ما كيوقع لها والو كيضرب فيها الهواء وكيرجع. Elle protège la surface d'aluminium هي كتحمي لينا الطبقه ديال الالومنيوم وهذا هو السبب علاش الناس دابا الاغلبيه ولاو اي حاجه من الحديد كيحيدوها وكيديروا بلاصتها الالومنيوم وخصوصا الناس اللي ساكنين في لي فيل كوتيير في المدن الساحليه كيديروا الالومنيوم ميم سي الالومنيوم نورمالمون كوت شير يعني كيتقدر بثمن غالي ولكن الناس كيستعملوا لي زافونتاج ديالو حيت ما كيتصدى ما والو عنده واحد المنظر جمالي. باغ كونطخ الحديد رخيص شويه على الالومنيوم ولكن المشكل ديالو كيتصدى ملي كيتصدى مع الوقت كيولي غير قابل للاستعمال. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم في انتظار تمارين في هذا الكور هذا. كنتمنى اي واحد يلاه دخل لاشين يتابونا ويدير لايك للفيديو وحاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو لو ماكسيموم مع الاصدقاء ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم.